والله وسهلا، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله اموركم زينة. قال هلا والله. شوف. نبغى تقول هلا. قطعتنا اليوم انا ما بعد وريتها احد. ما بعد شافها احد. زين؟ ولكن القطعة مي بواضحة من الاجزاء هذه. القطعة مي بواضحة، تمام؟ فخلونا نقول بسم الله ونبدا في اول قطعه لنا. قطعه بسيطة، حلوة، جميلة وبتعجبكم. و انا اليوم مع جمهور، يلا مع هي. جمهور متحمسين. كامل. هلا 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 مع اهلك مع اهلك. لا يعني كذا يعني ايه تسوي حركة، عرفتي؟ تبي تشوفون القطعة؟ 9 10 11 12. ها؟ قطعة اليوم خليني اوريكم اياها. طبعا ترى توكلنا كلنا. راس. لا ها يعني قطعة عيون شيء راهي، ذيل. شيء جميل. عبد الرحمن عنده سوابق فجأة يطلع جزء. لا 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 بالعكس. جراد. لا وش واقع اجل؟ والله مفاجأة. هي مفاجأة. ايوه ما شاء الله. وش تتوقعون؟ ورنا شوف الرئة. ايش رايك فيني؟ الرئة. ايش قلت هشام؟ ايش قلت؟ كبدة. ما شاء الله عليك. لا أنا أحب كبدة. ايوه قطعة جديدة وأول مرة نسويها اللي هي كلها مفرومة. لا مو مفرومة. هذا وش هي؟ ما شاء الله. لا تنكب لا تنكب. وش ينكب؟ ما هي منكب. هذه كبدة. طبعا ترى كبيرة مرة، ما هي صغيرة، مو صغيرة. ها ما شاء الله. وقف هشام جنبها تكفى. كبيرة. عبد الرحمن اكبر من حقة البعير. إيه أكبر أكبر أكبر. ايه اكبر. كبيرة كبيرة. ايه وزنها ثقيل. مرة. يمه كم تبي من قطعة؟ انا شوفوا كيف. يعني صدق. كم قطعة تبين؟ انا قطعه بس الدنيا كلها مو بلي انا عندها باكل السنية. أنا عارف بس يعني ولو. انا قطعه صغيرة بس ترى فيها مناطق الكبده. أيوه. فيها اللي يقولوا لها ضمانه وفيها اللي يقولوا لها اللسان هذا، وانا مخ لسان يسمى. هذا لسان. هذا لسان. وهو يعتبر أحلى شيء؟ لا لا، واللي قال لها الرمانه اللي جوا هذه إيه. هذه الرمانه. هذه الرمانة. إيه هذه الرمانه. وهذه لسان. وهذا لسان الكبده. كفو. ايه شفت عندنا علوم. والله أنا ما انتم ما تدرون وش يدري. احنا تونا. ايه ما ندري. بس ان الناس اللي ذكروها اعطانا علم من اللسان، ولا من اول يوم الناس يشرون الكبده من القصاب. هذا ايام اول. ايام اول على حياة طيب. اهلي. تدرين. هذا قال اعطانا من الرمان ولا اعطانا من اللسان. اوه. ايه. واذا اخذ من الرمان هذا زين. إيه، ازين شيء الرمان. اذا اخذ من اللسان اللسان مو هذا الباقي. ايه. طب- تركتها شقه كذا ما تشق ترى. انا بقول ليش؟ ها ابى اصغرها ليش؟ ها ابى اشويها ايه شوي وابى احطها في السياخ. في الاسياخ. الله. عشان كذا بسويها بالطريقة هذه. شوف يا قلبي ناظر. سلم. قطعه كذا ها كذا مرة. انا مرة يطلع امي اليوم في سناب. تعالي تعالي قطع واحد. قطعي قطعي خلاص عادي اليوم عادي. لا لا مو عادي. ما هو بكذا اصبر انت. امي ما جاز لها تقطع. ما جاز لها. لا تقطيعك غلط. غلط. معليش وقفوا سناب شات وقفوا كل شيء تقطع غلط يلا. لا اقطعها كذا ها كذا خمسة. قطعه وقطعه ها ها يعني كذا؟ اي اي ايوه حلو. ما جيت كذا، عبث يا عبد كذا. الرحمن. اي والله. أجل. كفو ام احمد. امي تضبطك. طيب يمه انت الحين علمتيني شلون اقطع. اي تعال ورني. ورني شلون تقطع. ها ولا لا يمه؟ الا علمه ولا لا؟ الا تحرك. تحرك. علمه علم الرجال. يلا تعال. البس gloves. يلا. يلا. يلا يا حمد اوقف معه. تعال حمد. تعال. ها حطها هنا. هنا. اليوم تعليم. انا اخذت شيء من امي وبعلمكم اياه. لا زين. يلا يلا حمد يلا. يلا. يلا هشام قوة. اي اي اي. ايوه الله. كفو. كفو. اقوى. اقوى. بس سلام عليك. كمل. يلا قطعها اصغر. ايوه هذه قطعها اصغر. اي كفو. ايوه. لا لا علمتهم مع علوم المرجله ها. صح. اي. ايه. كفو. ها. لا، أنا بنعطيهم خلاص جراد. لا، دقيقة. نعطيهم جراد. تعال ابو، تعال ابو فلقة، ابو فلقة تعال. لا نعطيهم جراد. يبي طاولة صغيرة. هذه يبي طاولة صغيرة، شلون بقيك فوق ولا شو تسوي الحين انت؟ اجيب ها؟ اصلا في كيسه كل شيء تسوي؟ طول. طول يلا ولد. يدور رجال. يلا. ها شوف يده، شفت؟ وانت وين رايح؟ هنا. ايه يلا. كفو كفو. ايه قص ابوها، قصها. ايه لا انا نعطيه جراده ياكل. ايه ايه إيه. قصها، قصها صح. سلام عليك. اقوى. ان شاء الله. لا بس خلاص عيال. ممتاز. شلون؟ ايوه بس اي باقي شوي، باقي شوي بس نقطة واحدة. كفو. ها شفت انقصت؟ ها خلاص بس قطعة واحدة. ايه خلاص انقصت، انقصت. كفو كفو. ما خلاص دربتهم؟ الله يجزاك خير. ولا لا؟ ازين. الحمد لله. ما كبده جاهزة. ها يلا. اسياخ جاهزة. حلو؟ اي نعم ان شاء الله. الحجم زين؟ اي انت تحط الملح والفلفل عليها الحين ولا لا استوت؟ بعد. اكيد. إيه. ترك عليمي، عليمي بتبدا. يلا خلينا نبدا الحين ونحطها على طول في السوايه. ام اليوم ماسكه علي، اليوم امي تهزيء فيني ما ادري ليش. لا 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 ما احب امي. يلا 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 خلينا نبدا يلا. نقول بسم الله. هذه جاهزة طرية ما شاء الله. لذيذة. اوه اسمع بقول لك شيء، ريحه غاز. انا دقيقة. بروح. ايه خلاص سكرنا. الخواف. ايه انا بروح. شوف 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 ما شاء الله. الله تبارك الرحمن. حلوة؟ حلوة ما شاء الله. طب اعترف انا اعتراف ولا ما اعترف؟ انها ما استوت من جوا. لا مستوي زين. ما تبلامس شيء. اصلا الكبده ترى تاكل شنو كل هنيه. عيني سمعت وش تقول امي. سمعت وش قال؟ ها يا الله انا بروح الحين ما شيء اقدر. ويجي شيء ولدي. الله حبه. لا بس ترى بعض الله الاشياء. يحفظه، الله يحفظه ان شاء الله. يما ترى قوية ذي الكبدة. ترى الكبده عاد صدق لو تاكلها هنيه عادي. يما إيه. كبده يعني لو أنتم شيكوا يسويها أنتم. لو يسويها هارون صارت حلوة من جد. وليه يعني هو وترى على فكرة لو ما يبي مشاكل. لو ما تنطبخ عادي تنوكل هنيه. ايه. طيب انتم الحين الحين مو مدحتني. ايه. واتوقع الموضوع خاص فيني. لا ما ارجوكم ما تحمل. امسكوا انفسكم شوي. ما نقدر. يما انا بما انك انت يعني قاعد تمدحيني انا من ماكل. لا تاكل. خل التجربة في امنا. لا على فكرة. جرب. انا ما اقدر. سلطان، عط سلطان قطعه. لا والله. ها. لا سلطان ما يستاهل. حلو. جربوا جربوا. يلا بس. انت اول واحدة. نوره. يلا. تموتين مو مشكلة استغفر الله. لا، ما جربي. يقول بسم الله ولا انا الا العافية ان شاء الله. كل شبعان الحمد لله رب خذي العالمين. هذه الصغيرة يما انت. بسم الله الرحمن الرحيم. مي بلذيذه. صدق والله لذيذة. اجرب يعني. لذيذة، إيه. بسم الله الرحمن الرحيم. جرب يعني بسم شاورني. الله الرحمن الرحيم. ناقصها ملح. بسم الله الرحمن الرحيم. والله عطني الملح وين؟ انا خايف مدري ليش اليوم خايف. كبدة. اي انا عارف العادي كبده عادي عندي بس انه مرة ذي. ليش تخاف؟ اهم شيء قل بسم الله. بسم الله. ان شاء الله ما طعمها كبده طعمها كبده. ابدا. طعمها لحم. كأنها لحم. طيب اعطونا انا قطعه ذوقه. ابشر. لا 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 تعطيها. ما اعطيها؟ لا لا ابدا. اعطنا قطعه. قطعه ابشري. لا تقطع، ترى قطعتها قطعه ذلك. لا لا والله لا تكثر، لا تكثر لامي. لا لا عبد الرحمن لا. اقطع اجي اقطع بعطيك قطعه من هنا، قطعه من هنا. اقطع اقطع. لا لا كثيرة يما عليك والله. ها؟ لا اله ماما ماما تك. اذكر يلا اذكر يلا. لا يما طيب كيف؟